داكوغ ما دونك تبيناش غادي تعاودي من البداية. لا ما نعاودش. هيا مزيان. هيا اوكي. الا كان عندي لا فيبريلاسيون يعجبوني المشاركة تاعك. دونك الا كان عندي لا فيبريلاسيون اوريكولير غادي نعطي دي زاريتميك باش نسقمها زعما سي دي زونتي اريتميك وانتي كواغولون باسكو قلنا بلي لا فيبريلاسيون غادي دير لي لا ترومبوز وما هذيك القصه الباينه دونك نعطي دي زونتي كواغولون باش ما يديرليش هذيك الترومبوز داكوغ. قال لك شنو هما لي زانديكاسيون تاع لي زونتي كواغولون الا كان عندي اون فيبريلاسيون اوريكولير باسكو نخافو دير لي ترومبوز. الا كان عندي ان ترومبوس طيبين بلي فوالا عندي ان ترومبوس دو ا لا ستاج دو سون ولا هنا تاني نعطي دي زونتي كواغولون ولا لو ديامتر تاع لوريكول غوش قال لك يكون فوق 55. دونك لو ديامتر تاع لوريكول غوش فوق 55 وهي لا نورمال تاعها غادي يكون كاسكو 40 دونك هي نورمالمون يكون 40. الا كان فوق 55 انا غادي ديلاتي بزاف باينه بلي غادي يصرى لي اون ترومبوز تصرا باسكو لو سموسما غادي يولي ستاغني بزاف هذيك لا سورفاس كبيره ودونك غادي خاصني نعطيه دي زونتي كواغولون داكور. لي زونتي كواغولون عندي 3 انديكاسيون فيبريلاسيون ترومبوس ولا لو ديامتر ما يكون فوق 55. نروحوا لا شيروجي. لا شيروجي قال لك كي تنديروها الا كان عندي لو ريتريسيسمون ميترال سيري لي سيري قلنا شنو هما لي سين غادي يبينوا لي بلي سيري وكي نلقاو كي نديرو لي زيكزامان كومبليمونتير تاعنا نلقاو لا سورفاس موان دو 1,5 سنتيمتر كارو. دونك شنو هي لا شيروجي اللي غادي نديروها؟ زوج عندنا الفالفولوبلاستي ميترال هي الاولى اللي نديرو بها سينو الا ما نجحش نروحو لا شيروجي كاردياك. دونك لا valvuloplastie mitrale percutanée ولا يسموها لا dilatation percutanée c'est quoi؟ قالك صح مهم سي اون تكنيك دو شوا اشاك فوا كاين لي بوسيبل دونك اشاك فوا نقدر نعرف روحي بلي هاد المرض نقدر ندير له لا valvuloplastie نديرها. سي كوا هادي الفالفولوبلاستي؟ ندخلها ان كاتيتر ندخلها له من لا فين فيمورال وتطلع وهذيك الكاتيتر ولا الكاتي لاصق فيه مع التالي ان بالوني داكور. دونك هذاك لو كاتي يروح من يوصل الفالف تاعنا ميترال ايا غونفلي من يتغونفلا غادي يحلي هذيك الاخرى الريتريسيسمون هذاك ولا لا فالف تاعي تنحل من تتحل سي بون ريغيت البروبليم شنو غادي يعاود يولي شويه يعاود يولي على بها قالك سي لا تكنيك دو شوا اشاك فوا كاين بوسيبل نديروها دونك اشاك فوا ينحس بلي صايع راه يعاود يولي الريتريسيسمون نعاود نديرها له. دونك سينو الا قالك هذه ما نجحتش صاي جو باس فيغ لا شيروجي كاردياك. La chirurgie, c'est quoi? Soit la commissurotomie à cœur fermé, elle est abandonnée maintenant. C'est que le cœur يخلوه مبلع ما يخربوش فيه وهذوك اللي غير من البعيد مش عارفه كيف يديروا مهم وهذوك لي كوميسيور يسيباروهم باسكو قلنا هما اسم ترو بروش غادي يبداو يسيباروهم يسموها لا كوميسيوروتومي à cœur fermé. كاينه à cœur ouvert وين يحلوا كاع القلب يديروا ان سيركيلاسيون اكسترا كوربوريل يعني يديروا سيركيلاسيون اخرى ويخلوا الكور وحده ويسيباروا هادو لي دو كوميسيور. سينون يروحوا الرومبلاسمون فالفولير ميترال. الرومبلاسمون فالفولير ميترال عندنا دو سوا يديروا دي بروتيز بيولوجيك. لي بروتيز بيولوجيك سي سورتو يديروهم عند واحد اجي باسكو هما تصلهم اون ديجينيريسونس مع الوقت واحد 10 يشدوه من بعد يبداو ديجينيراو. الحاجه المليحه اللي فيهم سيكو ما يسحقوش دي زونتي كواغولون حاجه مليحه فيهم. الوغ كو لي بروتيز ميكانيك الحاجه اللي ماشي مليحه فيهم سيكو خاصهم دي زونتي كواغولون افي داكور. والحاجه المليحه فيهم سيكو عندهم لا ديورابيليتي لونغ يعني نقدروا نديروها عند واحد جون نديروها له وغادي تشد له كاع حياته بصح واحد باغ اكزومبل واحد جون ما بقاش ندير له وحده بيولوجيك باسكو 10 ans غادي يصير صراحه ديجينيريسيون داكور. لي بروتيز قلنا دو بيولوجيك وميكانيك. ميكانيك الحاجه المليحه فيها سيكو الي ديورابل والحاجه اللي ماشي مليحه فيها خاصها دي زونتي كواغولون مي بون انا الا كان عندي اون انديكاسيون تاع لي زونتي كواغولون غير ندير لها وحده ديورابل خير باسكو داير لي زونتي كواغولون دايرهم. سينو الا ما كانش يديهم نشوفه نعطيه بيولوجيك. الا كان واحد اجي ماذا بيه ندير لها وحده حاجه غير خفيفه وما تستحقش دي زونتي كواغولون. فوالا هذا هو لو تريتمون. S'il te plaît, pour les valves, est-ce que tu peux répéter pour les... Ça fait une coupure. Juste les valves mécaniques, smart, biologiques. صافي شي هذه دايرتها خطيفه شويه عندي لي فوق خطيفه اللي كتلقى Biologique, est-ce que c'est des valves animales ou la chair? كيشفي مو بصح والله ما على بالي من ايه اجي نقول لك راني فكرت بلي كل اللي فات قلنا ماشي صح. راكم تشوفوا في ليكران جديد IMS. اييه
هذا l'écran راكم تشوفوا فيه تا avantage inconvénient Oui. صح صح لا نخلطها كمان بون هما لي بروتيز عندنا نوريكم كاع ولا لي بروتيز عندنا جوج عندنا لي ميكانيك والبيولوجيك داكور الميكانيك قلنا بلي شغل جاي حديده والبيولوجيك انت سومو قال لك قادره تكون اوموغراف قادره تكون اوتوغراف اوتوغراف يعني نجيبوها له غير من لافال بيمونير تاعنا نقولوا له غير طرف صغير ونخدموا بها مش عارفه كيف يخدموا ليسونسيال يبلاصوها له هذه لافال جديده بيمونير كابابل نقولوا له ما عند بنادم واحد اخر ان انديفيدو من ميم اسبيس انسان واحد اخر ندو له من عنده نديروا له اوموغراف هادو هما لي بروتيز بيولوجي هنا راني غلطه في الشيما ليسونسيال هادو اوموغراف واوتوغراف جايين مع لي بروتيز بيولوجي وكاين دي بروتيز ميكانيك شايله الحاجه لي زافونتاج لي انكونفينيون سي كو الميكانيك عندهم اون دورابيليتي لونغ يعني يشدونا بزاف باسكو حديده ما غادي تضيع ما والو الوغ كو البيو تيسيو هذاك صرا اون ديجينيريسونس surtout عند لو سوجي فافوريزي صح بار لو جون اج يعني عند لو سوجي اللي يكون صغير واحد 10 ans بعد يضيع له تولي تضيع داكور صرا اون ديجينيريسونس الحاجه اللي ماشي مليحه في الميكانيك سي كو خاصه يدي دي زونتي كواغولون افي alors que البيو بروتيز ما يديش دي زونتي كواغولون داكور ولي زيليمون دو شوا لاج دو باسيون الا كان عندي واحد اجي شنو نعطيه لي بيو باسكو هو بروحه ما خاصهاش تقعد له بزاف 10 ans هذيك هي 10 ans بعد هو بروحه غادي يموت ولا كوموربيديتي واحد ثاني الا كنا عارفين بلي غادي يموت ما يشدش بزاف اي ثاني نديرو له وحده غير بيو ما نغبنوش بلي زونتي كواغولون الفيس فالفولار سا ديبون لو شيروجيان هو يديسيدي هذه وين هي الجهه غايه ميكانيك ولا بيولوجيك كونتر انديكاسيون او زونتيكواغولون الا كان واحد عنده كونتر انديكاسيون او زونتيكواغولون ما نقدرش نعطيه ميكانيك اللي غير نديرها له بيو لو شوا دو باسيون ولا ديسيزيون ولا لي انديكاسيون او زونتيكواغولون يعني الا كان هو دايهم باسكو عنده اون فيبريلاسيون اوريكولير ولا عنده وحدين هذوك لي زانديكاسيون اي نعطيه ندير له الميكانيك وصافي باسكو هو داي لي زونتيكواغولون لو شوا دو باسيون ولا ديسيزيون صح قال لك elle est faite par le chirurgien هو اللي غادي يديسيدي وين اللي يديرها داكور نعاودو نولو ريتريسيسمون فوالا فهمناهم Merci عافاك. صح وي نروحو البارتي التاليه اللي هي practice makes perfect يعني نديرو شويه تاع لي كويز واسئله مش فاهم صح اوكو جو شكون اللي ريبوندي ما عنديش لي كيسيون بزاف كون كاع درتو عليها زعما ريبوندو في رحبه صح au cours du rétrécissement mitral pur, toutes les complications suivantes peuvent être observées, sauf une. غير fausse. قال لك عندي l'embolie systémique, عندي l'œdème aigu du poumon, عندي arythmie complète par fibrillation auriculaire, عندي insuffisance ventriculaire droite, عندي tachycardie ventriculaire. Oui, à la réponse fausse. Très bien, très bien. عنديش tachycardie ventriculaire, c'est très bien. le ventricule Très bien, très bien. Donc, نروحوا اللي موراها قال لك les caractéristiques du roulement du rétrécissement كاين وحده منها les juste قال لك elle commence par, le roulement il commence par le après le COM on jette de vapeur augmente une inspiration profonde renforcement présystolique en cas de fibrillation auriculaire il irradie au fait منها les juste la fausse ou la juste. Ah, ok, la juste. صح. لا Ah. Commence après le COM. الخنجة فوق. عفاف يصير لك وقيلا هي تهضر وحدها وراها حاسه يا غلطه درته ميوت صح صح وي donc la réponse A il commence après le CO on a l'irradiation vers les selles le renforcement en cas de fibrillation mais كوش كاين هو c'est vrai كاين renforcement présystolique بس en cas de fibrillation auriculaire mais مش كاين augmente l'inspiration profonde هذه ما كايناش on jette de vapeur ما كايناش هو اصلا جاي سور وكاع ما يجيش باين d'accord donc la réponse A نروحوا الكيسيام هذوك التاليين دونك قلنا في الديبي وفي لافا ياك قلنا الاولى غيكون ماكسيموم
بعد يبدا ينقص ويعاود يدير renforcement مع التالي بصح شاوله اون كا دو فيبريلاسيون اوريكولار ما يديرليش هذيك الرونفورسمون التالي داكور ما يديرليش هذه اون كا دو فيبريلاسيون دونك سي ما دارولناش هذه اون كا دو فيبريلاسيون لا ريبونس elle est juste renforcement présystolique d'accord donc les lésions anatomiques au cours du CM قال لك عندي une fusion commissurale عندي valve épaissie rétractée عندي dilatation de l'anneau عندي cordage épaissi وعندي abcès valvulaire منهم اللي نقدروا نلقاهم comme des lésions valvulaires anatomiques هاي شكون قال عفاف غير طيقنا ريمان راه عندها بروبليم في الميكرو صح ما يتسمع صح خرجت دوك تعاود تدخل عفاف صح صح عندكمش دي كيستيون ولا سمعنا تقدر تخدم بلا كيتمان ريمان نريمان كتسمعي نريمان كاع ما دخلت زعما دخلت Désolée, صرات لي une coupure. معليش سي بون كتسمعي ريمان راكي تسمعي Oui, راني نسمعكم. هي très bien alors قلنا les lésions anatomiques au cours du RM هيا شكون اللي ريبوندينا هي سهله هذه ABD A B D très bien donc la fusion commissurale نيشان نلقوها نشوفوها les valves épaissies rétractées نيشان la dilatation de l'anneau بلا ما نشوفوهاش déjà ما تكونش عندنا une dilatation de l'anneau mitral ou cordage épaissi يكونوا عندي des cordages épaissis ou l'abcès valvulaire لا les réponses هي ال AB très bien نروحوا les signes à l'auscultation تاع le rétrécissement هذيك لا ترياد دونك قال لك عندي ان éclat تاع البي 1 لا لو كانت تريكي سبيد عندنا ديلاتاسيون تاع لانو عندنا ديلاتاسيون دو لانو نيشان donc les signes à l'auscultation تاع le rétrécissement mitral قال لك éclat de B1 abolition تاع le B2 claquement d'ouverture de la mitrale roulement diastolique souffle systolique هيا نيشان نيشان سي ودي سي دي سي نيشان ودي سي نيشان ودي نيشان هذه هي ترياد éclat B1 claquement تاع d'ouverture mitrale roulement diastolique la dernière question اللي يكون عندنا في تريكي سبيد souffle systolique بصح هي تريكي سبيد كاين نورمالمون ما دونك لو كان يقولوا لنا لو فون لا بصح لو سوفل يكون عندنا في الاخرى يكون دياستوليك لا هو ماشي يكون سيستوليك مش عارفه هي مهمه هنا دايرين يقولوا لنا لو فاي بصح لوسكولطاسيون تاع بالك راهم يقصدوا لا ميترال هما كشغل يقصدوا الفاي ميترال باسكو الاخرى تكون كاينه غير الا كانت عندنا سيري ار ام سيري داكور ميم هنا ار ام سيري كون يقولنا ار ام سيري نقولوا عندي سوفل سيستوليك نقولوا عندي ديلاتاسيون دو لانو داكور ار ام وحدها ما عنديش نروحوا لا ديرنيير كيستيون قال لك لي كومبليكاسيون ريتميك او كور دو
RM, les réponses fausses. Les extrasystoles auriculaires, la torsade de pointe, flûter auriculaire, fibrillation auriculaire, maladie de Bouveret. مش عارف. هيا وينهم؟ اللي ما هضرناش عليهم. بايدنا Très bien, très bien. BE. Les extraits قلنا عنا، flûter عنا ولا fibrillation عنا. Très bien كملنا الحمد لله. مش عارفة هما les réponses. Thanks a lot. Good night. Merci beaucoup. Merci beaucoup, c'était très bien Merci. expliqué. Merci à rien. Je vous en prie. Bonne soirée. Merci. Allez, good night. Bye bye. Bye. Bye.